السلام عليكم، معكم عبد الهادي ميزولايت. اليوم رانا في حلقة واحدة اخرى من Project Euler. اليوم راح نشوفوا problème واحد اخر. Problème تاعنا اليوم يقول لك من 1 حتى ل10، كل عدد لو كان نديرو له التربيع تاعه راح نحصلو على 385، ولو كان نجمعوهم كاع ونديرو التربيع تاعهم راح نحصلو على 55 au carré ويدير 3025. يقول لك يعني الفرق نتاعهم هو هذا الرقم. هذه يقول لك من 1 ل10، يقول لك انت الدور تاعك يعني دروك انك تعطيني من 1 ل100، اعطيني الفرق ما بين التربيع نتاع المجموع نتاعهم والمجموع تاع التربيعات تاع كل عدد. هذا باش نديروها il faut الاولى نديكلارو ROM غادي يكون عنده une très grande qualité، يعني très grande capacité de bits، veut dire الاولى somme square. Bon، problème عندي في الاسماوات، مانيش عارف اذا غادي نجيبها نيشان ولا لا. Square somme égal zéro، وغادي نديرو boucle وحده، boucle وحده كيف تدخل من 1 حتى لل un، غادي نروحو حتى ل100، نروحو حتى ل100. وهنايا في كل لحظة square somme غادي نزيدو لها power deux i deux، somme square غادي نزيدو لها i برك. في la fin somme square غادي نديروها تساوي power somme square à deux. بعدها راح نديرو l'impression de la différence qui va être moins هذا هو الرقم اللي حصلنا عليه، ها ولا 251 641 50، ها ولا solution 251 641 50. نشكركم على حسن المتابعة ونتلاقوا خطرة واحدة أخرى إن شاء الله في ميزولايت.